السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه لانتروداكسيون ا ليكونومي اللي هي اوبجي دو ليكونومي، يعني الحوايج اللي كاينين داخل هاد ليكونومي اللي كنهضروا عليه اللي عطينا ليه التعريف في ليبيزود الاول. يعني في ليكونومي l'acte économique provient du fait que la nature ne fournit pas gratuitement en quantité illimitée ce qui les hommes en a besoin. يعني في الطبيعه فهاد لا ناتور في الطبيعه ما كتعطيناش غراتويتمون، يعني فابور جميع داكشي اللي محتاجينه. يعني ماشي اي حاجه تحتاج عندك فيها الرغبه وانت محتاجها كتمشي كتلقاها في الطبيعه، لا. سو ديرنيير دواف دونك، ملي كنقولوا سو ديرنيير يعني كنهضروا على لوم. سو ديرنيير اللي هو لوم دواف دونك ترافايي، يعني خاصو يخدم اي اورغانيزي دو فاسون ساتيسفير لور بوزوان، يعني خاصو يخدم وينظم راسو باش يقدر، يعني خاص تكون واحد التنظيم لورغانيزاسيون، يكون واحد الترافاي، يكون واحد ليفور، واحد الخدمه. علاش؟ باش نديرو لا ساتيسفاكسيون ديال لي بوزوان ديالنا اون اوتيليزون لي ريسورس دون ال ديسبوز. يعني شنو خاصنا دابا؟ خاصنا نخدمو وننظمو راسنا باش نلبيو الرغبات ديالنا. يعني هادشي الشيء كيطرح لنا واحد السؤال اللي فيه ثلاثه ديال الحوايج: كوا، كومون، بوركوا برودوير. كوا اشنو غنديروا ليه لا برودكسيون، واش نديروا لا برودكسيون ديال الخبز، ديال البرودكسيون ديال البوارز، يعني اشنو حنا محتاجين بعد اصلا، يعني كومون كوا برودوير، اشنو خاصنا نديروا في لا برودكسيون. كومون كيفاش نديروا هذيك لا برودكسيون، و بوركوا اصلا علاش نديروا هذيك لا برودكسيون. يعني راح نحاولوا على هاد الاسئله في هاد الفيديو ان شاء الله. كوا برودوير، شنو غادي نديروا ليه الانتاج. كيل بيان او كيل سيرفيس فوتيل برودوي، يعني شنو خاصنا نبرودويو، واش من حاجه. اي اون كيلك كونتيتي، واش كونتيتي نديروها، واش نديروا 1000 200 300 ديال هذيك الحاجه اللي غادي نديروها لا برودكسيون. كونفيان شحال لانفستيسمون خاصنا نديرو، شحال من يونيفرسيتي خاصنا نديرو، يعني شحال من مدرسه وشحال من كليه خاصنا نديرو، وشحال من اوتيل خاصنا نديروه. يعني هنا دي كيسيون اللي خاصنا نعرفوهم. كوا برودوير، اشنو خاصنا نديرو لا برودكسيون، ولا كونتيتي ديال ديك الحاجه اللي خاصنا نديرو ليها لا برودكسيون. Par conséquent, il faut faire un choix des biens et services qui doivent être produits pour satisfaire les besoins des individus et des collectivités. يعني خاصنا ندير لو شوا، خاصنا نختاروا بعنايه هذاك البرودوي اللي خاصنا نديروا لهم لا برودكسيون باش يكونوا في المصلحه ديالنا ويعطيونا واحد لا ساتيسفاكسيون. حيت كما قلت لكم في التعريف، من بين التعريف ديال ليكونومي ديال لو بيان، انه لو بيان علاش لو بيان عنده قيمه، علاش كنشوفه بالفلوس. ماشي كنشوف الفلوس حيت فيه قيمه، هو حيت كيعطيك واحد المنفعه انت، يعني كيلبي الرغبه ديال واحد لو بوزوان عندك، ديال واحد لو بوزوان، سواء هذاك لو بوزوان يكون انديفيديوال بوحدك ولا لو بوزوان ديال لي كوليكتيفيتي. يعني بوزوان ديالك بوحدك بحال التليفون كتشري كتخدم به راسك، بحال اليونيفرسيتي يعني الجامعه فاش كتقرا دابا كتلبي واحد البوزوان اللي هو كوليكتيف، كلشي باغي يقرا ماشي غير انت. سيت كيسيون رونفوا لا ناسيون، يعني من هاد الحوايج غادي نجبدو جوج ديال الحوايج اللي مهمين: لا ناسيون دو بوزوان و لا ناسيون دي بيان. يعني ناسيون دو بوزوان خصنا نعرفوا شنو هو داك لو بوزوان، هذيك الحاجيات شنو هما، وشنو هما لي بيان كي ساتيسفي لو بوزوان، هذيك لي بيان اللي كيديروا لا ساتيسفاكسيون ديال لي بوزوان. يعني نبداو بلا ناسيون دو بوزوان. كيسك اون بوزوان؟ اون بوزوان اي اون سونسيون دان ساتيسفاكسيون، يعني واحد الشعور بعدم انك ما شابعش، خاصك شي حاجه، هي واحد دو سونتيمون دو مونك، كتحس انك خاصك شي حاجه كي بوتيتر ايفاسي اون بري دون ايفور. يعني تقدر تمسحها عن طريق انك دير واحد ليفور وتشري هذيك الحاجه اللي محتاجها. مثلا الا كنتي عطشان بغيتي تشرب، خاصك دير واحد ليفور باش انك تنوض للروبيني باش انك تشرب. يعني خاصك واحد ليفور باش انك تيفاسي هذاك لو بوزوان اللي كاين عندك، ولا هذيك لانساتيسفاكسيون اللي كاين عندك. ومن بين هاد لي بوزوان كاينين لي بوزوان فيزيولوجيك اللي هما مونجي، بوار اي ابيي بور بروتيجي دو فروا، يعني انك تاكل مزيان تتشبع، بوار انك تشرب وتلبس مزيان باش تحمي راسك من البرد. هادو هما فيزيولوجيك، يعني جايين من الطبيعه ديال البشر. وكاينين دي بوزوان اللي هما سوسيال، بحال مونجي دون روستورو دو اوبا، يعني تاكل مثلا في واحد الريستورون اللي هو واعر، مثلا تمشي لواحد لامارين وتعشى فيها، ولا واحد القهوه اللي هي كلاس، ولا واحد الاوتيل اللي هو كلاس. يعني داكشي ناتج عن هذيك السوسيال، شي حاجه سوسيال ماشي فيزيولوجي ولكن سوسيال. حيت الكلاسيفيكاسيون ديال لي بوزوان كاينين بزاف، والاشهر فيهم هي البيراميد ديال ماسلو، ديال الكلاسيفيكاسيون ديال لي بوزوان.
غتلقاو هاد البارامتر واحد المثلث ديال لي بيزوان من هذاك اللي هو مهم ديال اللي هو فيزيولوجيك حتى كتوصلوا ابارتونونس دو سوا. انا حط لكم هاد البي دي اف هاد البارامتر في بي دي اف لتحت، نسيت ما درتش لكم هاد البي دي اف انا في الفيديو، مي ماشي مشكل نحط لكم في بي دي اف غتلقاوها لتحت. دابا عرفنا شنو هو البيزوان، دابا خاصنا نشوفوا لا ناسيون دي بيان، يعني لو بيان اللي كيدير لا ساتيسفاكسيون ديال هذوك لو بيزوان. لا ساتيسفاكسيون دو بيزوان يوبسيوني ا بارتير دون بيان. باش انك تشبع واحد الرغبه خاصك مثلا تشري واحد الحاجه لا باش تكونسومي واحد الحاجه اللي هي بيان باش تشبع هذيك الرغبه. مثلا الا كنتي عطشان خاصك تشرب الماء باش تشبع، كان فيك الجوع خاصك تاكل شي حاجه باش تشبع، بغيتي تتصل مع شي واحد خاصك تشري التليفون باش تتصل به، بغيتي تتعلم خاصك تمشي تقرا وتاخذ واحد لو سيرفيس باش انك تتعلم. يعني باش انك تساتيسفي واحد لو بيزوان خاصك واحد لو بيان، وهاد لو بيان فيهم بزاف. اون بيان بوتيتر اون اوبجي ماتيريال و ايماتيريال، ممكن يكون شي حاجه ملموسه كما قلت لكم بحال انك تاكل شي حاجه، تشري الخبز، تشري شي كاطو، تشري شي بيمو باش انك تاكلو. ولا يمكن يكونوا ايماتيريال، مثلا الا بغيتي تتعلم كتمشي لواحد المدرسه كتقرا فيها كتاخذ فيها واحد لو سيرفيس اللي هو ايماتيريال. اون بيان دي ايكونوميك، متى كنقولوا ان هذاك لو بيان كيتسمى بيان ايكونوميك. الا كاين كيجاوب لنا على ثلاثه ديال لي كاركتيرستيك، 3 كاركتيرستيك اللي هما لي سويفون: l'utilité ou l'aptitude à satisfaire un besoin، يعني خاصو يكون كيشبع واحد الرغبه. يعني هذاك لو بيان عنده واحد لا ساتيسفاكسيون كيشبع شي حاجه شي رغبه. سيت كاركتيرستيك اي ريلاتيف اي ديبوند دو طون اي دو ليسباس، يعني هي ريلاتيف يمكن كتغير مع الوقت وكتغير مع الاسباس. ليكزومبل ديال البترول ما كانش عنده اهميه قبل ما يخرجوا هاد لي فواتور اللي كيخدموا مثلا بالغازوول و ليسانس، قبل ما يخرجوا هادو ما عندهمش حتى معنى. يعني يكون عندك 8 مليار ديال البترول ما صالح لوالو، حيت هذاك الموتور اللي كيخدم به راه ما عندناش. يعني هذاك البترول في ديك الساعه ما كانش بيع ايكونوميك حيت ما عندوش، ما كيديرش لا ساتيسفاكسيون ديال اي بوزوان. ولكن ملي خرجوا لي طوموبيل هذاك البترول اللي كان ما عندوش، ما كانش بيان ايكونوميك ولا بيان ايكونوميك. سي بون. يعني هذاك لا ساتيسفاكسيون كتغير على حسب لو طون، على حسب ليسباس. مثلا واحد الحاجه حنا مثلا تلقاو مثلا في الشنوا هما كياكلوا مثلا شي حاجه ما كناكلوهاش، مثلا واش شي حشره ياكلها، هذيك الحشره تلقاها كتباع عندهم في السوق، ولكن تلقاها في المغرب هنا حتى واحد ما كيدافع فيها حيت ما كناكلوهاش. يعني ماشي بيان ايكونوميك حيت ما كنديروش فيه به لا ساتيسفاكسيون ديال لو بيزوان. يعني كتغير هاد لا ساتيسفاكسيون دو لو طون اي دو ليسباس. لا ديسپونيبيليتي خاص يكون ديسپونيبل دو سو باركورير دو سو بيان اون تو طون، يعني اي وقت خاصنا نلقاو هاد لو بيان. خاص تكون لاغارتي، خاص تكون ندره، حيت ما كانش نادر الا كاين بزاف فيه كلشي عنده ديسپونيبل يعني ما بقاش ايكونوميك. اون بيان كي ديسبوز ان كونتيتي illimitée ني با اون بيان ايكونوميك. بحال ليغ، الهواء اللي كتنفس دابا هو راه ماشي بيان ايكونوميك. علاش؟ حيت كاين بزاف، اي واحد كيشم الهواء، كلنا كنشمو دابا الهواء كيدير لا ساتيسفاكسيون ديال واحد البوزوان اللي هو اسونسييل، اللي هو انك تنفس. يعني واحد البوزوان اللي هو ما يمكنش تعيش بهاد البوزوان، خاصك الاكسجين ضروري. ولكن هاد لاغ اللي كنشموه غراتوي، يعني كيتسمى واحد لو بيان اللي هو ليبر حيت ما كتخلصوش، كيتسمى بيان ليبر. يعني العكس ديال بيان ايكونوميك اللي كتخلصو بالفلوس هو بيان ليبر. وهاد لا كيسيون كيحطوا مثلا بزاف في لي زيكزامان، كيقول لك مثلا واش ليغ بالنسبه لي زابيتون ديال كازا ولا ديال اكادير ولا سميتو، واش بيان ايكونوميك و بيان ليبر ولا بيان هكا ولا هكا. كيكون هو بيان ليبر حيت ما كتخلصش عليه، حيت هاد لاغارتي ما كايناش فيه. باش انك تعرفوا هاد لو بيان واش فيه واش هو ايكونوميك ولا لا، خاص يكون عندها ثلاثه د الحوايج: تكون عنده واحد لوتيليتي، تكون لا ديسپونيبيليتي، وتكون لاغارتي. بالنسبه لي بيان كاين بزاف ديال الانواع ديال لي بيان. كاين لي بيان دو كونسوماسيون، لي بيان دانفستيسمون. بيان دو كونسوماسيون بحالاش واحد البيان كنشوفو باش نديرو له لا كونسوماسيون ديال الاستهلاك ديريكت، كيمشي كنستهلكوه كيمشي. بيان دانفستيسمون مثلا واحد لا ماشين، واحد المراه كتشري واحد لا ماشين باش دير بها الخياطه، هذيك لا ماشين كتبقى عندها دوغابل، كتعطل، كدير بها لانفستيسمون، كتكري بها لا فالور، يعني كتخدم بها باش ان دير بها لا فالور. مثلا بحال الكليماتيزور، الا شريتي الكليماتيزور ودرتيه في دارك باش انك تهوى شي شويه الدار مزيانه، يعني بيان دو كونسوماسيون حيت كدير ليه لا كونسوماسيون ديالك. ولكن الا شراه واحد مول الطاكسي يديرو في الطاكسي ديالو، واحد الكليماتيزور في الطاكسي، هو فيان دانفستيسمون حيت كيكريي به لا فالور ابخي، هو كيستعملو في الطاكسي باش يكريي به لا فالور. يعني بيان دو كونسوماسيون بيان دانفستيسمون. كان بيان فينال بيان انترميديار. بيان فينال صافي ديال لا كونسوماسيون ديالك،
سواء يكون دو كونسوماسيون سواء دانفستيسمون، يعني برودوي ولكن يوصل لا فاز فينال، يعني صافي موجود للخدمه. بيان انترميديير نعطيكم اكزومبل باش تفهموا بيان انترميديير. بحال مثلا ميشلان اللي كتصنع الرويط، اللي كتصنع واحد البرودوي اللي هو لي بنو الرويط، كتصنعوا برودوي اللي هو انترميديير. عفوا انا ماشي انترميديير، انا اللي كنشرح لكم هو واحد البيان اللي هو سومي فيني. مثلا ملي كتصنع ميشلان واحد البرودوي اللي هو الرويط، هو واحد البرودوي اللي هو سومي فيني. علاش؟ حيت كتجيب هذيك الرويطه ماش تستعملها، ما عندهاش لوتيليتي اللي هي الرويطه ما كاينش فيها لوتيليتي، ولكن فين كاين لوتيليتي خاصنا نركبوها في الطوموبيل باش تكون عندها واحد لوتيليتي، يعني هي كتسمى برودوي اللي هو سومي فيني. بيان انترميديير هو واحد البيان اللي كيدخل في البروسيسوس دو برودكسيون. كيفاش؟ مثلا واحد النجار كيصنع مثلا طبالي وبزاف ديال الكراسي بزاف ديال الحوايج، بيان انترميديير عنده هو داك لو بيان اللي هو الخشب اللي كيجيبو باش يصنع به طبله، كيتسمى بيان انترميديير. كاين بيان كومبليمونتير، كاين دي بيان سوبستيتيابل، كاين دي بيان انديبوندونت. كومبليمونتير هو دو بيان كل واحد كيكمل الاخر، بحال مثلا بحال السكر والقهوه. مثلا السكر والقهوه كل واحد كيكمل الاخر، بحال اتاي والسكر، يعني هما كومبليمونتير ما يمكنش تفرقهم، كيجمعوا بجوجهم باش يعطيوك شي حاجه كومبليمونتير. كاين بيان سوبستيتيابل، بحال قلت مثلا دابا الحليب، بحال قلتي مثلا القهوه واتاي، يا اما كتشرب اتاي ولا تشرب القهوه، تشرب في واحد فيهم، يعني هذا كيدير لا سوبستيتيسيون ديال هذاك الاخر. بيان انديبوندونس يعني ما عندهمش علاقه ما بيناتهم، ما كاينش علاقه ما بين دو بيان. انديبوندونت كل واحد مستقل على راسو. كاين دي بيان بريفي اي دي بيان كوليكتيف، كما قلت لكم التليفون ديالك انت بريفي ديالك انت اللي كتستعملو. بيان كوليكتيف بحال هذاك لونيفرسيتي اللي كتقراو فيها مجموعين. كاين دي بيان ماتيريال اي بيان ايماتيريال. بيان ماتيريال اي حاجه اللي هي ملموسه كتقيسها ملموسه. ايماتيريال بحال لي سيرفيس، بحال ترونسبور، ملي كتشد الكار، تشد التيكيت ديال الكار انك تمشي من الرباط كازا ولا من كازا لاكادير، كتشد واحد لو سيرفيس اللي هو ايماتيريال. بيان دورابل بيان نون دورابل. بيان دورابل هو كيكون في واحد لا دوغي اللي هي كبيره، يعني كيكون المده ديالو كبيره بحال 5 سنين 6 سنين. بيان نون دورابل يعني كتستعملو يومين 3 ايام كيمشي. دابا كملنا شنو هي لا ناسيون دي بيان، غنشوفو دابا كومون برودوير، كيفاش نديرو لا برودكسيون. يعني خاصنا نجاوبو على هاد الاسئله: كومون لي بيان دوف اتر برودوي، كيفاش غنديرو لا برودكسيون ديال هاد لي بيان، افيك كيل ريسورس، شنو هما لي ريسورس اللي غنستعملوهم في هاد لا برودكسيون، اي سولون كيل تكنيك. نبداو كيل ريسورس دوا امبلوي، اشنو هما لي ريسورس اللي غنستعملوهم. في ليكونومي عندنا لي ريسورس اللي هما ناتوريل اللي جايين من الطبيعه، بحال لا مير البحر، بحال السماء، بحال الارض، بحال لو مير، بحال البحر، يعني هذاك الشيء اللي هو كله ناتوريل طبيعي. كاين لي ريسورس هومان، يعني هذاك لو طرافاي فورني بار لو بيرسونيل، هذاك الطرافاي اللي كيديروا البيرسونيل اللي كيخدموا. واخر حاجه اللي هي لو كابيتال فيزيك، بحال لي ماشين اللي كنخدموا بهم، بحال لي كونستركسيون، يعني هذوك البنايات اللي كنخدموا فيهم، يعني لو كابيتال فيزيك. وكيبقى لك السؤال كل تكنيك دوا شوازير. هنا الشركات خاصها يختاروا واحد لا تكنيك باش يديروا لا برودكسيون. بالنسبه لكومون برودوير كيجيبنا واحد السؤال اللي هو كبير: سو كيسيون سوليفي لو بروبليم دو ريبارتيسيون دو ريشيس، يعني توزيع الثروات، اللي هو كيمثل حتى هو مشكل عندنا في المغرب، واحد المشكل اللي هو كبير، اللي هو لا ريبارتيسيون دو ريشيس، اللي هو توزيع الثروات اونتر لي ممبر دو سوسيتي، لانه اي واحد كاين في لا سوسيتي من حقه انه يستافد من لا ريشيس اللي كاينه في البلاد ديالو. لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس كري دو لا ريشيس، سي ديرنيير اي ريبارتي سو فورم دو ريفونو سور لي فاكتور دو برودكسيون. يعني هذاك اننا نصنعوا واحد لو بيان كيخلينا نديرو لا كرياسيون ديال لا ريشيس. يعني ملي كنديرو لو بيان شنو كنديرو به؟ كنبيعوه في المارشي، كنديرو لو فونت في المارشي. ملي كنديرو لو فونت يعني كندخلو الفلوس، وهذيك الفلوس كندخلو فيهم لا ريشيس، الثروه، وهذيك الثروه خاصها تزلع ولا نفرقوها ولا ريبارتير سو فورم دي ريفونو، عوائد على هذوك لي فاكتور اللي خدامين في هذاك البرودكسيون. اللي بغا يفهم هاد لا ريبارتيسيون دو ريشيس يمشي ليبيزود الاول في المانجمنت، حيت كاينه فيه مزيان بالديتاي كيفاش كتكون لا ريبارتيسيون دو لا ريشيس كري دو لا برودكسيون. غنكونوا سالينا هاد الفيديو ديال اليوم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نبداو في لا بونسي ايكونوميك. بون كوراج، الله يعاونكم. الا استفدتي في هاد لا فيديو ما تنساش تبارطاجي مع صحابك باش كلشي يستافد، والا استفدتي انت دير ابوني باش ان شاء الله تشوف ليبيزود نيميرو 3 ديال
لانتروداكسيون على ليكونومي. كنتمنى انكم استفدتوا معنا، واللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه ما بايناش يحطها في الكومونتير ولا تواصل معنا في لاباج. حنا معاك. الله يعاونكم. بون كوراج.